مش قاسم، عندنا مشكلة مع مستر قاسم، ملفت للنظر، مشان هيك استدعيت الكاميرا، وهيدي حالة جدا نادرة. طلعوا شو بصير. يعني مش هقول حالة على مليون، بلكي حالة على 5 مليون. ليه صار لك بهالحالة هيك؟ 4 5 سنين. 4 5 سنين. ما رح أقول كمان قديش مشكلت لك مشاكل بحياتك الاجتماعية والعملية. كثير وما شوي. يا طيب. هلا كبسنا نحن على الكتف، نكبس هلا على الكتاف.